نعزي صاحب العصر والزمان ومراجعنا العظام بذكرى استشهاد موسى بن جعفر الكاظم. قصيدة الإمام علي يقول: دخيل الله علش عندك كرامة، بضريحك واقفة وقوف الحمامة، ميت بس جسد بالروح موجود، روحك باقية ببيت اليتامى. علي والعالي اسمك باكر هناك ويبين وضوحه بكل رخامة، الما عنده علي من يموت خسران وباكر يستحب يوم القيامة. الخادم غيره من يتندم يضيع، اللي يخدم غيره ما تفيد الندامة. ياخذ الخدمة للكرار تعيين وراتب شهري ياخذ بالخدامة، منور راتب ويتعين هناك ويشد للبار رحمة من رحامة، وشهريته نقط تتزايد تقوم بأثر رجع يحصل بالتزامه. علش ما اقول ما توفيك الابيات، اللي يغلط يمك تعدل كلامه. علي وجيتك محمل كومة ذنوب ورجعت لبيتنا بخير وسلامة، ورجعت لبيتنا بخير وسلامة. سلامتكم. قسم الإعلام والاتصال الحكومي.